يخرج عن صمته، يساند روراوة وينفجر في وجه البقية. ومزوار عرفات يواصل القصف الثقيل في حصة جديدة من استوديو الكان على قناة الباهية مع الإعلامي معمر الحبيب. كل واحد يحب ي profiter هذه l'occasion، يواسي الحسابات تاع واحد مدابز مع الاخر، non. كون كان عندنا président كيما هذا، président تاع la fédération روراوة، انا بالك qualifiينا Coupe du monde ولا Coupe d'Afrique ولا. الناس اللي راه تتهم يعني في السيد روراوة، هذا غلط غلط. يعني بلومي عطى اشارة مهمه، قال الان لازم لنا حوار باش نبنوا ماشي باش نكسروا. الان انا رايي الشخصي انه فيه محاولات لتكسير المنتخب الوطني وقالوها، يعني كيفاش تشوفها يعني؟ هذا اللي غادي يكسروا الكرة القدم الجزائرية، هذا اللي تكسر، هذه c'est voulu. الناس راها باغية تكسر هذا ال projet تاع روراوة ولا تاع الناس. Parenthèse، يعني هاد الناس عندهم يعني des affaires شخصية اللي معاه. انا نشوف فيسبوك حمله لمارجان président fédération، شفنا حمله ثاني واحدة اخرى صغار، واحد يقول لك صغار صغار ثاني لا يكون، ولكن هو قال لك لا استقيل، لن استقيل. ولن استقيل. وساترشح لعهده اخرى. انا مع هذه الكلمة لا استقيل ومع ترشح عهده اخرى. اكيد انت تعرف يعني روراوة عن قرب، يعني مع الطرح انه يروح. انا je préfère يقعد روراوة، انا je préfère انا ونعطيه نصيحة. مارجان لا، لازم روراوة. السؤال يعني بدون دبلوماسية تقريبا، يعني تشوف رابح ماجر انه رئيس الفاف ولا مدرب المنتخب الوطني بدون يعني. Est-ce que ماجر حكم équipe وطلعها؟ مسؤولين كبار يحلوا هذا المشكل، parce que c'est روراوة c'est روراوة، c'est ماجر c'est ماجر. بصح دروك انت لازم لك باش الناس تستعرف بلي ماجر، روح لل terrain، روح حكم l'équipe تاع équipe africaine، équipe في l'Europe هكا، وبين الكفاءة نتاعك، وكي تهضر تجي عليك. هو انت يا من استوديو وتقول لي روراوة ما يسواش. بعض الناس، انا مانيش معاك يا سي ماجر، انا راني معاك كنت لاعب راني معاك، كي حبست كلاعب صاي مانيش معاك. هو يحبوا بالسيف يديروا مشكل بيني ومال انا وماجر متعاهدين. عندي مشكل معاك، بصح كاين جماعة معاك pour l'intérêt تاع الجزائر والمنتخب، خلينا نقعدوا ماشي، خلوهم برا، انا نهضروا، كي نخرجوا برا ما نهضروش. Vous dire ماشي les contre ماجر، راه يهضر على الوضعية تاع ماجر. معنا انا نهار اللي يجي ماجر par exemple يدير par exemple لا باغي fédération الله يسهل، بصح كمدرب il y aura des problèmes بعد من تاع حبس par exemple. الان يعني الفاف، المنتخب الوطني، اللاعب المحترف يتعرضوا يعني لحمله، يعني مانيش عارف شرسه، يعني كيفاش يفسرها يعني عارف مزوار؟ Y a un groupe derrière ي pousser هذاك ي pousser هذاك. بعض الاشخاص في ال bureau fédéral لازم اي وقت ما يديروا والو، نعرفهم انا ما يديروا والو. دابا كاع اللاعبين درنا فرقاني بالصاوله، كاع كنا في المنتخب وما نجحناش. ماجر احنا نعرفوا باللي لاعب كبير وعنده الالقاب والتاريخ تاعه هو اللي يهضر عليه، بصح ودار مدرب في المنتخب الوطني كما قال خضر بلومي، كما قال ما نجحش. بعض الرؤساء ما عندهمش confiance فينا، ما يبغيش يخدم معنا، ما يخدمش معايا واحد يبغي ي magouiller ما يقدرش. يكون بلومي الخضر président fédération. Parce que انا خلينا التاريخ كتبنا با يفاصو ما يتفاصاش يعني. on dit تاع باللي هذا ما يصلحش ما يصلحش. هكذا même سعدان تحكم يعني 2010، لو ماشي certains joueurs يعني خلقوا له مشاكل هذوك تاع يدخل بالسيف ويدخل الدراع. Les joueurs خارجين نازلين من المطار رايحين البيس، تشوف monsieur غلام، مسيو فلان، مسيو فلان، كي تجي في سليماني سليماني سليماني. انا واش دخلني هذاك؟ انتم صحافة هضروا عليهم، قول لهم كيف. Alors من ما بغيش نواجب صحفيين بلومي ما فوتوش عليهم معسكر. يا ودي انا معسكر عندي deux chaises عطيتهم من الصباح الجمعة، عطيتهم بن عمك، واه انا مع روراوة واه. واه انا مع روراوة واه. ترقبوا هذا كله في سهرة السبت على الساعة 9، ويعاد يوم الأحد على الساعة 7. كونوا في الموعد.